بدي اتشكر متابعتكم، وبدي لكم انه ما تنسوا دائما موعدنا بيتجدد كل نهار ثلاثاء 9:30 بس على MTV، the one and only number 1 MTV، لانه ال MTV لمين؟ ولو. واكيد فيكم تسمعونا بنفس الوقت على اذاعة اغاني اغاني على 98.9. وما تنسوا تضلكم عم تتابعونا على ال social media تبعنا، فيسبوك، تويتر، انستغرام، بيسي بوبي كلهم. بدي اقول لكم شغله بس خليها تكون هيك للجميع مفهومه ومعروفة، انه نحن بهيدا حكي بنمزح وبنحكي عن الكل، ونحن بحياتنا جرحنا، بس اللي بده يجيب سيره لبنان رقبته بنفك له اياها. Got it? Okay، نحن بنحب الكل، بس ما تقربوا على هيدي، هيدي ال 10452 هاي مش لإلكم، لإلنا. مزبوط؟ واضحة. مزبوط؟ خليها واضحة للكل. ايوه. بس هلا بدي لكم، انا بحبكم كثير، تصبحوا على الف خير، ونشوفكم الاسبوع الجاي. هيدا حكي لإلكم.